كاين طرق تمشي لامريكان وكندا، استراليا، نيوزيلاند، انجليز، اي دولة تقدر تمشي فابور. ياو السلام عليكم la famille. هاد الفيديو هذا بغيتي تسمع audio، بغيتي تخليه فيديو تفرج مرحبا، بغيتي تسمع audio غيكون على شكل بودكاست. معكم زاك تشيلات، فيديو جديد. ما تنساوش ديروا subscribe، ما تنساوش تبارطاجيو، ما تنساوش ديروا like و comment، ومازال جديد. يلا دخلوا في الفيديو. Peace out. Alright. عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع زاك تشيل اوت. انا في واحد الجزيرة سميتها واهيكي Island في نيوزيلاند، في واحد المدينة، هي المدينة سميتها اوكلاند والجزيرة سميتها واهيكي، جزيرة تابعه لمدينة اوكلاند. وهذا الفيديو هذا بغيت نناقش مع la famille ديال زاك تشيل اوت اللي متبعيني، و shout out لاي واحد متبعني من شحال هادي. بغيت نقول لكم معنا الحمد لله تساليت شوية. بغيت نقول لكم شنو هي اللائحة ديال البلدان اللي سهل تهاجر ليها. Okay، donc خليكم معايا، انا غادي نشرح لكم في هذا الفيديو اللائحة ديال البلدان اللي انا من l'expérience ديالي قلت هذه تقدر تكون بلاد زوينة اللي يمكن تهاجر ليها كمغربيه ك passeport. ما تنشجعش على الحراق، ما تنشجعش على الحراق، حيت الحراق داكشي فهمتي فيه الموت والحياة. اخويا انا الا درت فيديو كنبغي ننصح بنادم فهمتي يمشي légal، هذه هي اول حاجة فهمتي تنوصي بها. ثاني حاجة علاش كنبغي مثلا ندير فيديوهات بحال هكا، كنبغي نشجع بنادم يشوف ال potentiel ديالو، full potential ديالو فهمتي. Yes okay متفقين، ياك متفقين حتى لدابا، وبزياده حتى للدولة حيت كتدخل لهم العملة الصعبة، كتمشي كتغرب و مستحيل من هاد كاع المغاربة اللي خارجين اللي ساكنين برا المغرب ما كيرجعوش للمغرب، مستحيل. يعني ضروري كيجي العيد رمضان، donc مزيانه للدولة. بدلت البلاصة حيت الرملة في البحر كتضرب الكاميرا. نرجعوا للموضوع. المهم انا ما تنشجعش على الحريق، وبغيت اي واحد ننصحو في هاد الفيديوهات يمشي للبلدان اللي غنقول يمشي ليهم légal، حيت اخر حل هو الحريق، وما كننصحش بنادم يحرق. المهم ندخل في الموضوع. المهم من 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 l'expérience ديالي شنو فهمت بان البلدان اللي العملة ديالهم شوية طالعه وشوية واعرة هي فين مزيان تمشي. مثلا ميريكان، نبداو بميريكان. ميريكان دولة فيها l'espace كبير، فيها كبيرة ومازال تيديروا القرعة، وهذا اكبر دليل على انهم خصهم الناس يجيو. يعني ملي مازالين تيديروا القرعة يعني خصهم الناس. ميريكان فيها الخدامي، تقدر تمشي تخدم تما المهم l'anglais ضروري خصك l'anglais، هذه ما فيهاش نقاش. ميريكان تقدر تمشي لدوك الوسطانيين، دوك ال states اللي الوسط بعاد من نيويورك الي حيت غالية فهمتي، هادشي دوك ال states اللي الوسط وخصك l'anglais ضروري. حتى الا ما كانتش l'anglais فهمتي يمكن تكومونيكي بشوية كيتعاونوا معاك. وكيفاش دير الوراق؟ كدير الوراق في ميريكان بثلاثة ديال الحلول، ثلاثة ديال الطرق. زواج اللي نقدر ننصحك يقدر يكون هو احسن shortcut، يعني كتسهل على راسك، ولكن راه خصك تصبر. تقدر تطلع زوينة في الاول ديك البنت وشوية حماق من الاخر، كعارف العيالات شي عيالات ماشي كلشي. ثاني حاجة كاين الا جبتي معاك الفلوس، كاين تقدر تولي تلميذ، كتمشي كتسجل في شي مدرسه ديال شي حرفه ولا فهمتي لغة ولا شي دبلوم ديال اي حاجة، وهما تيديروا لك اقامه ديال 3 سنين، موراها كتزوج عاوتاني باش كتولي مقيم ديال بصح. كاينه الثالثة اللجوء، هذه في ميريكان بزاف اللي دايرينها فهمتي، في ميريكان دايرينها بزاف، ولكن بالنسبة لينا حنا كمغاربه ما يمكنش يعني chances الحظوظ ديالك قليله، حيت المغرب بلد. مستقر امنيا الحمد لله، فهمتي؟ donc ما ننصحكش دير لجوء الا قلتي لهم انا مثلا يقدروا يقتلوني تما وعندك الدليل، ديك الساعة possible. وما ما ننصحكش، حيت الا درتي اللجوء وتقبلتي كتمنع تدخل من بلادك الام، فهمتي؟ المهم ميريكان سديناها. دابا ندوزو الدولة رقم 2 اللي بانت لي انا مزيانه لينا حنا كمغاربه، وهي اللي فوقها كندا. كندا واخا البرد، فهمتي؟ المهم انا تنقول لكم الزوين والخايب، وانتم قولوا لي في ال comment شنو بغيتو وكذا، الدولة اللي عجباتكم وكذا. المهم انا كنجاوب في ال comments، فهمتي؟ كندا كبر من ميريكان في المساحة، ويلا فيها واحد I don't know ال population. بديت نشوف شحال ال population ديال كندا. Canada population، خليكم معايا. يلا فيها 38 مليون 2022، 38 مليون ومساحة كبيرة، يعني باقا خاوية ومازال خصهم الناس. كندا معروفة الا مشيتي لها ما ننصحكش تحرق في كندا حيت خايبة بزاف. مازال ميريكان هاني تقدر تحرق وتعدل الامور ديالك، اما كندا strict. كندا الا مشيتي ليها خاص تكون عندك حرفه وغتضرب العاقه ديال بصح. ملي تنقول حرفه تنهضر على plombier، بناي، فهمتي؟ ديك الحرفة ديال اليد هذاك الشيء عندهم نقص فيه، فهمتي؟ ما تخدم في بنكه وداك الشيء ديال PC لا يمكن، ولكن لا مش الناس، كاين الناس ديالها كنهضر بنادم جاي مكحط، فهمتي؟ كندا مازال خصهم بنادم معروفة هادي، بنادم كيمشي تلميذ وكيبقى تما معروفة، فهمتي؟ حتى هي العملة ديالها طالعه، ال Canadian dollar راه مزيان. تجي المغرب دير فيه شي investissement، فهمتي؟ بزاف ديال الناس كيجيو تطلع لهم في راسهم الغربة وكيدخلوا في حالهم للمغرب، فهمتي؟ شنو خصني نقول لكم خويا على كندا؟ شنو نقول لكم خويا؟ كندا تقدر تجيك dépression علاش فيها البرد بزاف، ولكن حنايا في المغرب مثلا كاين اللي وصلت ليه العظمة صاحبي، كاين اللي وصلت ليه العظام ما تيهموش واش يجي البرد ولا الصهد ولا كذا، هاني ما عنديش مشكل. شنو الدول الثالثة؟ الدولة الثالثة مثلا، الدولة الثالثة انا بالنسبة ليا من حشاش تساريت كذا الحمد لله شوية. المهم بعد على اسيا، بعد على المهم بعد على داكشي ديال ماليزيا وداكشي. المهم فيها راه في اي دولة تلقى فيها مغاربة، ولكن راه حيت جابتهم الوقت تما. بالنسبة لي انا كننصح بنادم يمشي لاستراليا، نيوزيلاند، حيت استراليا حتى هي كبيرة ومازال خصهم بنادم. وكيفاش تمشي لها راه هضرت عليها فيديوهات قبل ونهضر نعاود ماشي مشكل. كاين طرق تمشي للميريكان وكندا واستراليا نيوزيلاند انجليز، اي دولة تقدر تمشي فابور. وحق الله الا كنهضر معاكم بصح تمشي فابور الا كنتي ذكي وخدمتي l'anglais ومشيتي للدول، مشيتي للمدن السياحية اللي في المغرب مثلا مراكش طنجه، والله تطيح على شي وحده تالفه كذا، فهمتي؟ كتتخلق معاها ولا Tinder date، فهمتي؟ كتخلقها معاها، كتعجبها، كتعجبك، كتهضر معاها على ال family، I wanna start family with you، صافي. الا كانت هي عينها في الزواج راه تتمشي كدير interview، of course كدير interview في القنصليه ديال ديك البلاد ديالها في المغرب وكتمشي. كنهضر معاكم يعني سامع وشايف des expériences، فهمتي؟ ماشي كنطلق عليكم، ما عندي لاش نطلق عليكم. ولا ابلوديت فيديو بحال تنابلودي شي حاجة اللي ما خصنيش تطلق على بشرة، راه كنهضر بسميتي، فهمتي؟ l'Europe تقدر of course تقدر تمشي student كما قلنا، زواج حتى هي بنفس الطرق اللي هضرت عليهم في الفيديو. الحرايق انا ما تنصحش به، ولكن راه بنادم تيديرو. شنو شفت في l'Europe؟ شنو شفت؟ شنو فهمت؟ بنادم في l'Europe المغاربة اللي كيمشيو yes كيدبروا على راسهم حيت كاينين فرص تما. هي شوف l'Europe على حساب الخدمة اللي درتي، كاين الخدامي اللي زوينين الطبار على الاورو، وكاين اللي خدامي، كاين اللي مستور تما الحمد لله تيقول انا بعدت من المغرب، فهمتي؟ انا ننصحك تمشي حتى l'Europe. ما شوف ما نقولش لك لا راه عمرات بالمغاربه، لا سير هانيه، سير جاتك الفرصة سير. علاش؟ حيت at least كتاخذ جنسية تما، ماشي بحال دول الخليج ما يمكنش تاخذ جنسية، impossible. كتاخذ جنسيات في المغرب، في l'Europe، في امريكان، كندا. ما دول الخليج نسى، دول الخليج فيهم الفلوس، فيهم ال carrière، ولكن ما فيهمش يعني الجنسيه. ما ديما راك ماشي ديال ديك الدوله، ما كتاخذ جنسيته. انا كنصح الدول اللي بنادم يمشي للدول اللي كيمشي لهم، اللي كياخذ لهم جنسيه. l'Europe، انا شفت البنادم عايش مزيان في فرنسا، جا حارق ولا كذا ولا student وبقى تما. ما ننصحكش تمشي لتركيا، ما I know، عارف هي بلا فيزا، بنادم كيمشي كيبقى تما. بالنسبة للبنات كيتزوجوا هذوك عندهم حالتهم سهله، من الدراري كيتكرفصوا. l'Europe، فرنسا، الطاليان، راه الا سولتي شي واحد على حساب perspective ديالو كيجي لك لا خيابت هنايا كذا. سير اصاحبي، سير دبر على راسك، هانيه، خدم تف اللي كان اصاحبي، ديليفري، بيتزا، اللي كان. شنو باقي يا ربي؟ الانجليز حتى هي سير ليها، واخا في هذاك الجو، فهمتي، واخا في هذاك الجو تيكوئب، حتى قليل عندهم الشمس، فهمتي، قليل فين كتبان عندهم الشمس. ولكن الا ما عندكش حل اخر سير. ما ننصحكش تمشي حارق للانجليز، حيت دابا دايرين واحد ال programme خاصك تكون متبع اصاحبي شنو واقع في ال news. دايرين واحد ال programme الا لقاوك حارق دير على الاخر. الشياطن ما داروش. الانجليز الا لقاوك حارق، الا شدوك حارق، كي ماشي كيرجعوك لبلادك، كيديوك لاوغندا كدير الاعمال الشاقه. هادشي اللي سمعت وتليغاليزات في البرلمان، يعني تقدر انت تكون جاي تدبر على راسك. شوف هما راه ما تيحملوناش اصاحبي، راه عادي ما يحملوكش، انت جاي ليهم من دولة اخرى وعشتي ليهم تما وكتاخذ لهم خدماتهم وفلوسهم، راه عادي ما يحملوكش. ولكن راه واخا كتنصحك سير عادي. هما دايرين هاد ال programme حيتاش كثر عليهم بنادم، كاين اللي كيجي تما فهمتي تيجلس ليهم وكذا، دايرين هاد اللعيبة خايبة. ما شوف سبحان الله، قال لك تيديو بنادم لاوغندا، اوغندا اكسبتات وقيلا. المهم انت تشوفوا في ال news، انا ما متبعش 100%، ولكن سمعت وتليغاليزات، سمعت مؤخرا. donc الانجليز سير ليها. وواحد اللعيبات ديال بنادم اللي كان حارق في الغربة، في البلدان الزوينين، امريكان، كندا، انجليز، l'Europe. الا لاحظتوا راه ما تنجبدش l'Afrique و Latin America، ما كنجبدهمش حيتاش ما مساكن تما في حالنا. الا ملي تمشي لتما حاول ما تدابزش، حاول تبني واحد الحياة زوينة، يعني سير la salle، تريني، قرا، كون الا كنتي student سير، ما تسقطش في ال programme ديالك. ولا كنتي مثلا مزوج خليك مع مرتك كذا، بدا عائلة، ما تدابزش، عمرك تدابز، اسمح في حقك بعض المرات هانيه، حيت انت مازال غير ضيف عندهم مثلا، فهمتي. تيبان لي وقيلا قلت كلشي، الا قلت شي حاجة قولوها ليا. قليل فين تنقول لكم ديروا subscribe، حيتاش بغيتكم تستافدوا قبل من الربح، ما كرهناش. ديروا subscribe وتبارطاجيو مع اصحابكم وتسولوني في ال comments الا عندكم شي سؤال. كان معكم زاك تشيل اوت من واهيكي ايلاند، نيوزيلاند، اوكلاند city. وخليو لي في ال comments شنو بغيتو المرة الجاية.